السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوت، بغيت نشارك معكم واحد الخدمة ديال تيخدموا بواحد الطريقة اللي كما كتشوفوا ال profil، نفس ال profil ديالنا، profil ديال الكوزينه. ها هما كيديروا واحد، ما كيديروش بحالنا الطولة ديال l'alu-coupe، كيديروا بحال كيديروا MDF ديال 4 ولا ديال 6، ونفس الوقت كيديروا واحد l'adhésif على حسب، بحال كيديروا ال fumé ديال الطوموبيلات. الطريقة تشوفوا الخوت، تبعوا حتى الاخر وتقولوا لي الراي ديالكم، كيفاش جاتكم هاد الخدمة هادي وكيفاش الخدمة عندهم. وبالنسبة للفيسات الخوت، باش تعرفوا ما كيبغيو يجمعوا profil ديال ال ouvrant ديال الكوزينه، كيديروا الفيسات في الجناب. كيبان لي طريقه زوينه. تعرفوا الخوت، راه MDF كما كتشوفوا، هذيك السهم الاحمر، راه كاين واحد الفيديو تما. هذا الفيديو ديالهم حتى هو، هذا الجزء الثاني تنشاركو معكم. كما كتشوفوا الخوت، راه كيضربوا بالميش ديال ال charnière، كيضربوا هذوك البلايص حيت كيديروا واحد التهويه على حسب ال ouvrant. ها باش تعرفوا راه MDF، فهمتي؟ عاد كيديروا واحد كما تشوفوا واحد الديكار، واحد اللصقه في الاخر ديال الفيديو. تبعوا الفيديو حتى الاخر وغتستافدوا. راني عارف غبرت عليكم، راكم عارفين شادين واحد 15 يوم. هاد الاثنين ان شاء الله عاد نبداو ان شاء الله بحول الله. وان شاء الله من غير نبداو، ان شاء الله ما يكون غير الجديد بحول الله. ان شاء الله غادي نخدم ال conforme وغادي نعطيكم ال débitage ديالو. بالنسبة لواحد جوج فردات، فردات تحل على اليمين وعلى اليسار. كنت درت لكم واحد الفيديو شحال هادي، conforme خدمته بال double vitre وما شاركتش معكم الخدمه. ان شاء الله غادي نشاركها معكم، ان شاء الله ما يكون غير الجديد. كما تشوفوا معنا ان شاء الله في les équerres ديال البلاستيك، هما كيديروهم كما كتشوفوا، راه هما البلاصة ديال التقابي ديالهم، كيديروهم هما تما الفيسات. هما يجمعوا الخوت وغتشوفوا هاد الطريقة هادي كيفاش دايرة. من بعد الخوت كما كتشوفوا هما بداو يجمعوا، غادي يجمع ال ouvrant. غتشوفوا الطريقة ديالهم كل واحد، وسبحان الله كل دولة والخدمة ديالها. كما كتشوفوا الخوت، ها هو جمع الكادر كامل. من بعد يديروا الفيسات الخوت، ما عندهمش هما الفيسات كما كنديروهم حنا من وراء ال profil، لا هما كيديروهم كما كتشوفوا فوق ال profil في الجنب. كيبان لكم الخوت هاد الخدمة هادي واش مزيانه حنا نديروها هاد الطريقة مزيانه، ولا من الاحسن الريفيات تيكونوا من وراء ال profil كيجيو مزيان؟ نتمنى تقولوا لي التعليقات ديالكم اسفل الفيديو وتقولوا الاراء ديالكم كيفاش جاتكم هاد الخدمة. كما كتشوفوا الخوت، من بعد هانتوما الخوت راه ركبوا الطاولة، واش هذيك من بعد ركبوا الطاولة MDF الخوت ديال 6. هذا كما كتشوفوا الخوت كيديروا هما MDF مع الالومنيوم. كما كتشوفوا الطريقة مزيانه عجباتني، غير المسالة ديال هاد اللصقه هادي اللي كيديروها فوق MDF هي اللي شوية كتجي شوية معنكشه، باش دير مطبخ، يكون عندك مطبخ كبير عاد تزيد عليك هاد l'adhésif هذا. كما كتشوفوا الخوت، هذا بحال اللصقه اللي كيديروا في الطوموبيلات، بانت ليا بحالها. كما كتشوفوا الخوت الطريقة، وما نعرف واش هي ولا، مهم بحال ال fumé، كاين بحال ال fumé كيعطي واحد ال brillant كما تشوفوا في الاخر ديال الفيديو الخوت، واحد الجمالية. غادي تشوفوا الخوت كيفاش غادي يولي بحال مركب شي جاجه عاطيه واحد، ما كيبقاش يبان بحال MDF ولا طاولة، كيولي بحال الزجاج. كما كتشوفوا الخوت بواحد ال brillant بحال تقول المراية. كما كتشوفوا الخوت بحال ال fumé ديال الطوموبيلات، ال fumé ديال الطوموبيلات كيولي كحل، كاين اللي كيكون كحل ناصح، كاين اللي كيكون moyen. كما كتشوفوا الطريقة الخوت كيفاش غتجيكم في الاخر ديال la vidéo. وكنتمناو الخوت تشاركوا معنا، راكم عارفين زيدوا شجعونا، راكم عارفين فما كتكون شي حاجة ديال الجديد راني كنشاركها معاكم. وكنشكر جميع المتتبعين الجداد والمتتبعين القدام، راه نتوما بسببكم باش غادا هاد الصفحة القدام. راكم عارفين ما كنبغيش ندير شي حاجة لما كانت شي حاجة الجديد، راه ما كنبغيش نشارك معكم شي حاجة، ان شاء الله ما يكون غير الجديد. راكم عارفين الانسان كيكون خدام باش يمونطي باش يدير، راه الله يحسن العوان. كما كتشوفوا الخوت دابا من بعد غادي يركبها. كما كتشوفوا الخوت تعطي واحد الجمالية، واحد brillant. سبحان الله كل واحد وكيفاش الخدمة ديالو. بالنسبة لل profil الخوت، عندهم هما اللي بغاو يديروا MDF ديال 6 ملم راه غيديروه، لان عندهم ال profil على حسب. ال MDF ديال 6 ملم. كون كان عندنا حنا عندنا الانواع ديال ال MDF، قاد تيبان ليا ال MDF غادي يجي مع الالومنيوم احسن من الطوله. الطوله حتى هي ما كتجيش هي شي صحيحه، راكم عارفين الطوله دابا اللي ولات مشكلة، كتقشر دغيا، بزاف ديال المشاكل ولات. الا جيتي دير الطوله ديال ال pliage ما فيهاش، ما كتكونش بحال الجمالية ديال الطوله اللي كاينه دابا، غير هي ما بقاتش الطوله كما كانت. وهادشي اللي كاين الخوت، هما عندهم واحد الخدمة في شكل، عندهم هاد l'adhésif فيه الانواع ديال الصفر الاحمر كما كتشوفوا الخوت، الجمالية ديال هاد جوج فردات كيفاش جاو، وراه فيهم دايرين profil فيه poignée intégrée كما كتشوفوا، الطريقة جات زوينة. وهادشي اللي كاين، السلام عليكم ورحمة الله.